هذا برمبول، رح جدم جدم خليه يوقف عندي. شوف شوف وجهه، يهيب يهيب بيطق. رح رح خذ يسار يسار. هذاك هناك الثاني راح. شوف هذاك شال عليه. شوف شلون يكش. اسمع صوته. رح رح. هيا ننزل له. بيعض يعض التاير. والله يعض التاير. يهيب. تقى. روح لهذاك عجل سعد، روح لهذاك. يد المكانة تقى. روح له روح بس لا تدوسه سعد، ترى بيجي للتاير. راح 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 حرك حرك راح راح راح. هذاك الثاني هذاك شوفه. شوفه وقف يطالع، شوفه. هذاك هو شال عليه. بدل بدل. والله أول مرة بحياتي أشوفه بالكويت. نتذكر أكيد، تلقاه يرجع عن البعض. اي الله والله انحاش. اي والله انحاش. وين جايات هذا؟ شوف هذا الثاني، شوف هو نتذكر، يمكن هذاك انفع تصدق سعد اللي يطق. هلا والله. وقف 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 لا تدوسه. وقف. وين؟ التاير وين راح؟ راح ورانا. راح خله خله بس خله.